انطلقت أولى رحلات القطار على الخط رقم 6 من تونس العاصمة إلى محطة زغوان يوم 27 جوان سنة 1897، وتم إنجاز الخط وجميع فروعه الرابطة بين العاصمة وشمال الوسط الغربي سنة 1906، حيث تمتد القضبان قرب المعالم الأثرية التي لا تزال صامدة في وجه الزمان. هذه الحنايا تذكرنا بسيل المياه العذبة من جبل زغوان إلى قرطاج، وكلما مر القطار بين أضلوعها تمهل معلنا تحية إجلال للمكان وللحضارات التي تعاقبت عليه. وفي وادي حيدرة لا يزال خرير المياه يردد سنفونية العصور الغابرة التي تعزفها السيول المتدفقة المتسرعة الهادئة بجوار قصور ومعالم أمدرة، التسمية التاريخية لمدينة حيدرة، إحدى أكبر المدن الرومانية في إفريقيا، بها 26 معلماً تعرضت آثارها للنهب والسرقة والنسيان، وجرفت فيضانات الوادي عبر السنين كنوزها. يمر الخط الحديدي وسط ما بقي من الآثار والمعالم، حيث تبدو لك محطة القطار في الأفق شامخة كأنها معلم من معالم الرومان، يلهو في فضائها أحيانا صعاليك آخر الليل، فالسكة الرابطة بين حيدرة والقلعة الخصبة لم يتم تجديدها منذ 1930. يمر القطار فوقها أحيانا بسرعة لا تتجاوز 15 كيلومتر في الساعة وسط المروج الخضراء تحيط بها الجبال الشامخة بأحجامها وأشكالها البديعة. تبدو لك مائدة يوغورتا كعش نسر معلق في الفضاء بين الحدود الجزائرية التونسية. منذ السنوات الأولى من الاستقلال شهد الخط الحديدي رقم 6 إزالة أجزاء من فروعه، ففي سنة 1958 تمت إزالة الخط الرابط بين سمنجة وزغوان، وفي سنة 1959 الخط الرابط بين بير القصعة ومرناق، وفي سنة 1960 تمت إزالة الخط الرابط بين محطة وادي سرات وقلعة الأصنام. كان اختيار السكة المترية لإنجاز هذا الخط من الصنف الضيق الذي ينساب بسهولة مع المنعرجات الحادة ويتلوى حول الهضاب والجبال والأودية، ويسهم في دفع القطارات البخارية للسير والامتداد في المناطق المرتفعة والتي تصل إلى 780 متراً على سطح البحر. اختيار السكة المترية هو اختيار اقتصادي بالأساس، الغاية منه نهب ثروات بلادنا من معادن الرصاص والزنك والفوسفات والحديد التي يزخر بها الحوض المنجمي بشمال الوسط الغربي. فتحركت القاطرات كالأفاعي تجر عرباتها بين الحقول والروابي في اتجاه المناجم لجلب المعادن إلى المواني. تتقشع الغيوم وتتزين الأرض بحلتها الخضراء. والسماء بألوان قوس قزح، فينهل النور من الأطلال المشرقة، وتدور بنا عجلة الزمان إلى الوراء، فتختفي الألوان وتتجلى صورة الماضي كما هي. هكذا كان يعيش أجدادنا وآباؤنا،
من ثمار أرضنا السخية، يشربون من لبن الأغنام ويأكلون من جبنها ويلبسون من صوفها. موسم الحصاد أغنية خالدة تثلج صدورهم من حرارة الشمس وشدة العطش. درس الحصيد دوران في البيادر فيه لهو للصبية، وتنقية البر من التبن كتنقية قطع اللؤلؤ من الحصى والترب. بدأ الفرنسيون في توطيد الاستيطان داخل البلاد عبر السكة الحديدية في اتجاه محطة قنطرة الفحص التي تم بناؤها سنة 1903، ومثلت الرحلة الأولى يوم غرة أوت سنة 1904 حدثاً غير واقع المنطقة ومعمارها عبر السنين، بعد أن كانت مقرات البريد والمدرسة والمبيت ودار المعمرين أولى المنشآت التي بناها المعمرون حول محطة القطار. لا تزال محطة الفحص قبلة للمسافرين الذين يفضلون دوما التنقل عبر القطارات في اتجاه العاصمة، 6 رحلات ذهابا وإيابا في اليوم الواحد. ذكريات لم تمح بعد، كما تدل عليها هذه المعدات والآليات القديمة. الصورة كما هي منذ أكثر من قرن، كأن الزمان توقف هنا. يجي حد ولنا ندور المكان يمشي يفرغ البلاصة ويروح. رغم صيانة السكة وتجديد أجزاء منها، تراجع مردود النقل الحديدي في عهد أصبح فيه الزمن يقاس بالثمن الذهبي. قاطرات وعربات تجاوزتها الأحداث لا تزال تجهد أنفاسها للإقلاع للسفر. بعرادة قرية متجذرة في التاريخ، انتصب فيها المعمرون الأوائل حول معالم أثرية، وبنوا حول محطة القطار سنة 1905 معماراً يشهد على طابع غربي جاء متناسقاً مع معمار الأمم الغابرة ومعمارنا الشرقي، لوحة تناسقت فيها الأشكال والألوان. مخازن الحبوب تجاور المحطة، إنها رمز الخصوبة في أراضي قبائل رياح. العروسة هي أيضاً من بنات أراضي الرياح، وتعتبر من أهم المحطات التي يتم فيها جمع الحبوب ونقلها. حركة نشيطة للقطارات والعمال لا تتوقف. الطير شامخ فوق الشجر يحرس السكك ومحطة القطار، ويراقب خطى الحديدين ثابتة كأعمدة قضبان السكة، ونظرة عيونهم ودقة حركاتهم قاعدة لقوانين السلامة والأمان.
منذ انتصابهم في أراضي الأهالي شرع المعمرون في تطوير وسائل الاستغلال وتحسين مردود الإنتاج من القمح. حقول كأنها بحر من السنابل الذهبية، مساحات شاسعة تحصدها آلات الحصاد العصرية، وأكوام من التبن تتساقط من آلة الربط كقطع السكر. عربات مجرورة وشاحنات تنقل الأكياس المملوءة بالقمح إلى محطات الأرتال، ثم يتولى القطار نقلها إلى المخازن وإلى ميناء حلق الوادي لتصديرها. فقد أصبحت تونس منذ 1923 من البلدان المصدرة للقمح بمعدل 400 ألف طن في السنة. بعد الاستقلال بسنوات قلائل ترك المعمرون ضيعات كانت تدر عليهم بالخيرات والمنتوج الوافر في الفحص وبعرادة والكريب وبرويس والدهماني وغيرها من الضيعات الفلاحية التي شيدوها قرب محطات القطارات على الخط رقم 6، والتي أصبحت بعد الاستقلال على ملك الدولة ثم الخواص، فأتلف الكثير منها وتراجع مردودها وحل الخراب في البعض منها. وتراجع إنتاج الحبوب في بلادنا باستثناء السنوات الصعبة مثل موسم 2011 الذي استفاد من الظروف المناخية الملائمة وسجل محاصيل جيدة. وشهد إنتاج الحبوب ارتفاعاً حيث بلغ 23 مليون قنطار، وفي جانب موازن تضاعفت الكميات المجمعة لتبلغ 10.4 ملايين قنطار. وتكدست المحاصيل في محطات الأرتال هضاباً من القمح الذهبي وأطنانا من الأكياس البيضاء المملوءة بالحبوب تنقلها الشاحنات إلى المخازن. وللقطار نصيب ضئيل لنقل المنتوج بعد أن كانت له كل الصلاحيات التي تضمنها القوانين والمراسيم، ولكن هيهات حين تهب الرياح بما لا تشتهي السفن. بنيت محطة جعفور في مكان خال من السكان تم اختياره بسبب توسطه مسافة الخط الحديدي الرابط بين تونس والقلعة الجردة، ونشأت حول المحطة مدينة ازدهرت بفضل نشاط السكة الحديدية في زمن الاستعمار. توجد بها كنيسة كبيرة تحيط بها أحياء سكنية مرقمة حسب الدرجات الاجتماعية والعرقية. وبها مدارس ونوادي للأطفال، وقاعة للأفراح، وقاعة للسينما، وفضاءات خاصة يلتقي فيها الحديديون والمعمرون من الجاليات الأوروبية. بعد الأزمات الاقتصادية وتهميش الجهاد أواخر السبعينات، نزح شباب المناطق الداخلية عبر قطارات الخط رقم 6 إلى العاصمة بحثاً عن لقمة العيش، فاستقروا في نعسان وبير الجسعة وجبل جدود بعد فشل الحكومة في استرجاعهم بالقوة إلى مواطنهم.
ورغم تراجع نشاط محطة جعفور، شهدت بناية المحطة عناية وصيانة أعادت لها بهاءها وجمالها. كما لا تزال القطارات تجوب السكة ذهابا وإيابا لنقل البضائع الثقيلة ونقل المسافرين. السكة الحديدية فيها كل شيء، عبارة على دولة في قلب دولة، فيها الدبو، فيها المعامل، فيها السيرفي بني، فيها لافوا، فيها الاكسبلوتاسيون الاستثمار، فيها كل ما تطلب موجود في السكة الحديدية، فيها النجار، فيها البناي، فيها البياض، فيها الدهان، فيها كل ما يمكن، فيها اللي يجي يصلح، فيها كل ما تتصوره في دولة. فيها وكل ما فيها لم يبق فيها. مستودعات وورشات ومخازن محطة الأرتال بجعفور كانت تقوم بعمليات المراقبة والتزويد وصيانة المعدات المعطبة وترميم وإصلاح القاطرات والعربات. 100 من العربات الخفيفة التي تم ترميمها وإصلاحها هنا في جعفور لم نجد لها أثراً، لا نعرف مصيرها إلى حد اليوم. لغز آخر عنوانه الفساد وإهمال ممتلكات الدولة. يعود القطار دوما إلى نفس المكان، ولكن لكل زمان مشهده ولكل عصر رونقه. وللمناجم حياة قد لا تطول أحيانا. جاء اكتشاف منجم الرصاص والزنك بالأخوات بعد بناء الخط الحديدي ومحطة الأرتال بها سنة 1905، وبدأ استغلال المنجم سنة 1912. يعود استغلال مناجم الرصاص في بلادنا منذ عهد الرومان بطريقة بدائية ثم بطريقة تقليدية إلى غاية الربع الأخير من القرن الماضي. كان للحمار نصيب كبير من العناء والتعب في جر العربات الثقيلة فوق السكة. يوجد في مادة الرصاص بالأخوات نسبة قليلة من الذهب والفضة ونصيب من الزنك. حسب مصادر مؤكدة يصل مخزون الرصاص في تونس ما قيمته 2.5 مليار طن ومليارين من الزنك. وسمي المكان بالأخوات نسبة لربوتين توأمين نشأت بينهما قرية طالها الهجر والنسيان بعد إغلاق المنجم منذ عدة سنوات. ومن محطة الكريب تحولنا إلى منجم الرصاص والزنك بفج الهدوم الذي توقف عن النشاط منذ سنوات قليلة رغم ثراء المنجم بمخزون معادن الرصاص والزنك والحديد التي تمثل إحدى الكتل الأربعة المتجاورة والمتواصلة جغرافياً. تسعى الشركة الكندية العالمية الموحدة للمعادن استغلالها بفائدة 100% تطبيقاً لقرار مبرم بينها وبين المصالح المختصة. في سيدي بورويس يتبادل الحديديون والمارة أجمل التحايا
عند دخول وخروج القطار من محطة الأرتال، طقوس حافظ عليها الجميع منذ أول رحلة للقطار سنة 1905. بعد غياب طال زمنه عاد القطار إلى مدينة الكاف سنة 2010 يتمايل وسط المروج الخضراء، يذكرنا بأول رحلة للقطار البخاري يوم غرة أوت 1905. رحلة وحيدة يومية يشدك جمال الطبيعة إليه فتنسى طول ساعات السفر. ما أجملك يا مدينة الكاف حين تتزينين بحلتك البيضاء يا عروس البهاء، يا منبع الإبداع والغنى. سكافينيريا، شق بنارية، الكاف، كلها تسميات لمدينة واحدة ولدت من رحم بركان. معالم متجذرة في أعماق التاريخ، عاصمة المسرح والفنون، تشفي نسائمها المعطرة بالزعتر والإكليل هلة قلب العاشقين. تدل مخازن الحبوب الحديثة والقديمة المتواجدة في فضاء محطة القطار بالدهماني على أهمية المنطقة في الإنتاج الفلاحي، وشهدت السكة في السنوات الأخيرة تجديد القضبان باتجاه العاصمة. في حين لم يتم تصويب المنعرجات الحادة على بقية الخط، حيث تم الاستغناء على نشاط محطة عين المسخية فأصبحت نسيا منسيا. هذه الصيانات البسيطة للسكة هي بمثابة ذر الرماد على العيون. تنفرد محطة فج التمر بارتفاعها إلى 780 مترا على سطح البحر، وبتساقط الثلوج في فصل الشتاء، وبمنعرجات السكة التي تربطها بالدهمان والجريسة والقلعة الجردة التي تمثل خطرا كبيرا على سير القطارات، التي تتوقف وتنطلق حتما من هذه المحطة المتداعية للسقوط، والتي يوجد بها محول فريد من نوعه ل4 خطوط في نفس الوقت. ويمر الخط الحديدي قرب هضاب من الفوسفات في سراورتان يقدر مخزونه ب2 مليار من الأطنان. نشأت مدينة جريسة على سفح هذا الجبل منذ سنة 1907 بعد اكتشاف أكبر مخزون للحديد في تونس. وبنيت أحياء المدينة حسب أنماط اجتماعية مختلفة ونظرة استعمارية تهدف إلى عزل المواطنين التونسيين عن بقية سكان المدينة. فأسسوا عدة أحياء مثل حي المهندسين وقد سكنه الفرنسيون، وحي سيسيليا الذي كان يعج بالإيطاليين. أما الحي الأوروبي فقد بني لتسكنه الجاليات الأوروبية الأخرى مثل المالتيين والإسبان. وفي بداية الاستقلال غادرت كل هذه الجاليات مدينة جريسة تاركة بصمات في ذاكرة سكانها. وكان المنجم يستخرج 1,000,000 طن من الحديد سنوياً، وبعد خروجها تركت لنا فرنسا المنجم بعد أن تآكلت معداته وبعد أن أوغلت في استغلاله إلى النخاع.
وفي بداية الستينات وفي إطار سياسة التعاضد تسلم العمال مسؤولية الإنتاج والانتفاع بالمنتوج على أساس أنها عملية تعاضد صناعية، وكان ذلك عبر جامعة المناجم للاتحاد العام التونسي للشغل. المنجم هذا تبنت عليه مدينة جريسة وتبنت عليه شومان دو فير، معناها من هنا حتى المعمل الفولاذ بمزهرت. كان يهز في كل يوم 10 فواياجات في ال10 فاجونات الفولاذ. قبل هذا معناها في السبعينات واوائل الثمانينات والثمانينات. من عام 95 بدا معناها الانتاج نتاعو ينقص، حتى معناها توصل لي شغال كان في 70 خدام، وحتى الفولاذ سكر وخاطر ما لقاش معناها الكونتيتي اللي حاجته بها، ولا معناها طرف الحديد اللي يجبدوه يبيعوه للمعامل نتاع السيمونتوري، والكربونات معناها يجملوا نتاع شهر ونتاع شهرين ونتاع 3 اشهر ويسقوا فيهم للخارج، يسقوا فيها للخارج على خاطر هي ما تتباعش لان تتسكر للخارج، تتباع بالعمله الصعب. وتوقف النقل الحديدي عبر القطارات نهائيا، وتم إهمال المحطة واندثر النشاط في هذه المدينة التي كانت تعج بالحركية الاقتصادية والثقافية والرياضية. كان المنجم المدعم والممول الأساسي للمدينة التي أصبحت اليوم يتيمة من كل رعاية. فالمناجم لها من الحياة نصيب مثلها مثل الإنسان، ولكن للمناجم أسرار أخرى قد تفتح لنا بابها من جديد. الجردة أي الحديقة كما تدل عليه كلمة جاردان بالفرنسية، وليس جرداء بدلالة الكلمة في العربية. اشتهرت بمنجم الفوسفات الحجري وبمحطة النهاية لقطار المسافرين. السكة الحديدية هذه الموجودة متاعنا هذه يلزمها تزيد، يلزمها تطوال، يلزمها توصل لكل مكان باش تولي على تحت مطلب كل إنسان. السكة يلزم تمشي في كل العروق الموجودة في البلاد التونسية. ما نعرفش علاش احنا توخرت بينا الحوضة كلها. يا هل ترى فما ناس ما عادوش يحبوا، يا هل ترى فما مسؤولين ما عادش عينهم بالسكة الحديدية؟ والله ما نعرف. وقت اللي هي الأساس الحقيقي للاقتصاد هي السكة الحديدية. منبع الاقتصاد ومخزونه في باطن جبالنا، وشرايين التنمية في قضبان السكة الحديدية، وفساد العابثين جريمة في حق قلعة الأصنام وقلعة الجردة وفي الجريسة وفي كل قرية وفي كل مدينة. سخرت منها السحب فحجبت عنها شموخ الجبال، وبكت أطلال الديار من هول الزمان. غالب نظام كبير قديم قصاها، ان شاء الله ترجع، ان شاء الله ترجع هنا ايش مندي فيه، ان شاء الله ترجع كما كان. الروتوراي والمارشانديز وزلزلتنا الخواص بدك تلينا كما ينا هنا، والقانون الصارح معانا صريح وما يحبوش يتحكموا فيه. كمان دزوا تهبط السيمان، كسروه شمندفير، كسروه هنا الخواص، كسراتوا النظام القديم، ما خليهم. تشوف فيها هاي فقون طيش، فقون نجي بعد عام، وشنو حالة مقرف في شمندفير، شيء يبكي. محطة وادي سرات قرية آمنة بين الزهور وسط حقل شاسع تحيط به الهضاب من كل جهة. قصفتها طائرات الغدر يوم 31 ديسمبر 1942. كلما مررت بهذه الديار عادت إلي ذكريات الطفولة ورحلات القطار في عرباته الخشبية. جرح الأعداء غاب من قاموس كلماتي، وجرح الأهالي لوعة في الكبد لم يشفى إلى الأبد.
وبسمة البراءة في عيون الطفولة يغمرها الحزن عند الكبر.